في زوايا أسواقنا المكتظة وبين ضجيج الحياة اليومية، هناك قصص لا تروى إلا بلغة العيون. أناس يرفضون مد اليد، يبيعون القليل من متاع الدنيا لا لغنى بل ليحفظوا ما تبقى من كرامتهم. هم الذين وصفهم الله بقوله: يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. جمعية قوافل الخير لرعاية الأرملة واليتيم بغليزان لم تنتظر أن يطرقوا أبوابهم، بل قررت أن تخرج إليهم لتبحث عن تلك النفوس الأبية التي تبيع بماء وجهها لا ببضاعتها. تجولنا في قلب سوق غليزان لننقل لكم حكاية خالتين اختارت الصبر على الحاجة، فكان الله بفضله ثم بفضل أيديكم البيضاء خير سند. هذه ليست مجرد مساعدات، بل هي رسالة تقول لهم: نحن هنا ولستم وحدكم، فكونوا معنا في هذه الرحلة، رحلة قوافل الخير. السلام عليكم. هذا يخدم، ها يحا بصح قديم ماشي جديد. لا، ماشي ده جديد. اه، خدم عندك زعما في الدار؟ اه. وخسر كي راك تبيع فيه ولا؟ لا، ماشي خسر. ها. اللي بعنا هذا وشلنا واحد من هذوك شي شوارع الصندوق كبار. إيه. هذوك تاع الحمان وكاع. ايه. هذا. اه، تبيع الليسار باش تشري. تشري ما تشري لدارك؟ اه. تزوجت؟ تزوج. تبان صغير. شحال عندك دراري؟ عندي غريان. واحد؟ اه. الله يبارك. لا، garantie ولا خدام. garantie. عبدي شوف. صح. وهذا شحال؟ ارواح تشوف هنا، ارواح. شو ولا؟ هذا شحال؟ هذا تاع زوافره وكاع. زوافره. واه. ايوا. كان الخيط فيه قصير، فاني خدامه. ها. انا طولت لها الخيط. طولت لها خيط. تبغي تزيد تطولها، طولها على روحك. وانت تخدم ولا قاعد؟ كون انا؟ ها. انا خدام، نربد منه من بليش نخدم. لا خدمه، l'assurance عند الدوله. والله ما خدام. يا حوج، وكي راك تفوت في دارك؟ يعني نخدم نهار من نهار من صيد. عندك طفل ولا طفله؟ لا، غريان. شحال في عمرك؟ عندها بلغة في العام هكا. و les couches الحليب تاعها كي راك دير لها؟ يعني نربد منه صيد. كيفاش تربج؟ فهمني هذه، تربج فهمها لي الا بغيت ربي. انا درت انا مربي، درت dossier. نعم. كل زيت عندها، درت شركه. نعم. حيه في العام. ما وليت كل خاطر نقص dossier، ما عيطوا لي. ما عيطولكش. والو. هذوك تاعك ثاني؟ تاعي واه. يا هذا ما تقوليش قش تاعك. كيف؟ اللي تلبسو. لا بصح لا ملبسوش زياده هذا. اه، قشك زياده تبيع فيه. واه. ما تسحقوش. لا، ما نسحقوش. اه اه اه. والله خاطرني السوق هذا. ها. خاطرني الاسوار. ها. والله. وكيف راك تبيع؟ عندك حاجه هنا؟ سليم، لا صي خملتهم، هذو هما اللي جبتهم معايا. شو كملت تما؟ بات راك بايع؟ لا، ما بعت والو، حطيتهم. حطيتهم. في بريزة. وهذه لا ما حطيتهاش هنا، علاه خازنها هنا؟ نسيتها ولا لا نسيت؟ ها. نسيتها كاع. نسيتها. ما انا ما نشري عليك والو، نشري عليك هذه اللي كنت خازنها هنا. اللي تعجبك. حاجه ما نشريهاش من هذه، نشري هذا الخيط هذا. شحال تبيع هذا؟ يعطيك 1000 فرنك فيه. 5000. عطيني 2000، كاش حاطني 1000. 2000، شوف. عطيني عندك 2000 ولا ما عندك مال؟ 1000 ولا 2000، لا ما عنديش، مانيش. وجهك خير. يا. وجهك خير. بحال يديك، هذه مليون وهذه زوج. لا حول لا ربي. امين. انا غادي الفديديه والدار فين راهي مريضه في الفديديه. دارك مريضة؟ مسكينه، عندي هي كل واحده. كل واحده؟ والله لا، كل واحده. تمشي بكل واحده؟ كل واحده. قال عيلة واحده. قال عيلها. لا، قال عيلها. فيها الميكروب والمرضوع. الحيه اللي تمناها واللي تصدر لها ان شاء الله ربي لا يسهل عليك ان شاء الله. امين. تشرب الماء. امين. ولا كاش مرض الله يجعل ربي يرفد مرضى. امين. الحيه اللي في قلبك الله يكملها لك. آمين. ولا يعطيك صحتك. آمين. ولا يبعد عليك ولا تحفظ. هذا الدعاء كاع. والله يكمل لك ان شاء الله ما راك متمني. امين، هذا الدعاء كاع لمواليها. والشوابين اللي راهم حيين. امين. ان شاء الله يا ربي. هذا الدعاء كاع لمواليها. إن شاء الله. انا ذي سبب مانيش مولاهم. ربي يحفظهم لك ان شاء الله. والله امين. يكمل لك ما راك مواليهم. متمني. مواليهم مواليهم. وانا خاطرني دسوا بما كنتش جيت اليوم مصيب. نضريت كي جيت. ما نضريت. نضريت، ما نفرش والله لا. كيفاه؟ والله ما نفرشكم، ما نضرش. نضريت في جيت. والله لا. رفدت وجيت. هذيك وان شاء الله كي كما كان حالك الله يسلمني فيه. شحال يسالي؟ يسلمني بالك واحد 500 ولا هكا. اليوم نعطيها لك ان شاء الله ولا اذا تحت يدي الله وسلم. تعطيها له؟ والله لا. 500 تاع الدين. واه. الله يكمل لك ما راك متمني والله يقضي صوالحك ان شاء الله. هاك زيد تخلص الدين تاع الحانوت، مليون وحده. الله ينورك ان شاء ثلاثة. الله وربي يحفظك ان شاء الله والله يكمل لك ما راك زيد قول لي حاجه واحده اخرى بالك نزيدك. الله يحفظك. لا، كاش امر راه مزير. أمر الله يكمل لك ما راك متمني والله يبعد عليك. هاد السوايع يمشوا. ها. كاع يمشي، ما عنديش حاجه ما تمشاش. ها. ما عنديش حاجه ما تمشاش. شحال هادو راك طالع؟ هذه طاوني 40 وهذه طاوني 30. 40. هذه طاوني 40. اصلا جديدة شحال دير 65000 ريال. هذه ماشي تاعنا، ماشي تاعنا، هذه تاع طاليان. طليان هو طليان. ها ها ها. كاين كيما هكا تاع البلاد ديروا 65000، عندك كاين. انت تفرج كل يوم؟ ها لا، غير اليوم انا خدام في l'école. كيف تخدم؟ اساس. اساس في l'école. خلصة تاعها مليحة شوية؟ الحمد لله خير. تعال. خير من ولا، الحمد لله. تعال. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، l'assurance. تسمى الحمد لله، المهم l'assurance باينة بلي عيانه. معليش. باين بلي ناقصه. معليش. تعال. حتى انا كنت مليحة ما نجيش انايا. 18. والدراري شحال عندك؟ عملية حسابيه صعيبة بزاف. و18 شادين لك باه تعيش. بال contrat، بال contrat. الله اكبر، بال contrat. صح، على الاقل كراك داير فرش الشباب تاع خدمة اللي يكون فيه المدخول باه تعاون روحك هكا. صح، انا ندي عليك هادي. صح. هادي شحال هادي؟ هذه 30. عطاو وما بعتش. هذه تاع 30 وهذه تاع 40. وانت دبر راسك دير. 20000 عطيها لي. لا، عطاونا 30. صدق عليك. حتى 25 او دراهم يسبق. ما نرجعكش في دراهم. اه، قلت خليني ندير معك 5000 على ليا. لا ماشي راني نبيع لك، راني نسالك باش تشري ولا نروح. انا نصح فيك، انا نصح فيك. الغاز، حاجة تاع غاز ما تلعبش معاها. ما تلعبش. والله ما بيك، كاين غاز و électricité. صح، صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على النبي. غادي نعطيك فيها سومه بصح ما تردنيش. صح. ما تردنيش. نعطيك فيها 2 ملايين. ربي يعافيك. والله الا قدرت زوج تضحك. نقوم عليك ان شاء الله. اويلي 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 اويلي، اكذب والله الا كذبت تاعك دير في جيبك. ها والله والله. ما تزعقش. ها والله. الله اكبر، الله الله اكبر. خلعتك. والله ما ليلة القدر ولا السوق انا. لا لا، ما تسوق والو، ما تسوق والو. لا تامن، لا تامن. كاين. لا تامن والله، لا تامن منها يا اخي. تبيعها لي بالجملة، ما تضحكش، ما تضحكش. لا ليش، لا ليش. ماشي والله، لا لا، قسما بالله ديرها في جيبك، حلال عليك. صح، عندك كاش حاجة راك مقدوم فيها في الدار ولا في حياتك ولا مع الدراري؟ انا مريض، قولي. ها؟ قولي لا جبت شي. الله يعافيك، ظهرك مريض. انا مريض. ما ما خاصني والو، خاصني غير برافو، والله ما خاصني حاجة. الله يشافيك. آمين، آمين. الله يعافيك. آمين. وليداتك يقراو ولا شوية؟ شوية. جايبين واحد. علامة علامة. الله يحفظهم لك. الله يعطيك الخير ان شاء الله. والله يسجيهم لك. الله يجعلني. والله يخرجهم لك ناجحين. ما تبكيش، الناس راهم يشوفوا، فهمتني؟ ما تدمعش. راك معايا، انا جيت نفرحك ولا ماشي جيت نبكيك؟ ما امنتهاش. مانيش فاهم راسي ولا. شحال في عمرك؟ 50. الله يبارك، سلم عليا. ملاقات الخير العجليه، نتلاقاو في ساعة. حلال عليا. السلام عليكم، بارك.